Azul Flawan, désolé, c'était un problème de connexion, mais il n'y a pas de problème à ça. Donc, Akuna Satqlma Kilmatlim, et un max de partage, les pages, les groupes, pour pour tous les citoyens de notre commune. Donc 30 secondes et je crois que ça va redémarrer. Tichy patrimoine en tête. Hop. Azul, Azul, Azul. Akinidner, c'est un problème de connexion. Attends, de la connexion. Ankimel directement. Azal, on faut qu'elle sujet à Sofiane, mais t'as envie de passer. Ben كان انا بغيت نفلا ديشارجي ليسونسيال نعلم بليك c'est un grand problème. كيتولي c'est un grand problème. مي لان دي سيتويان يديني بليك سي فاسيل يسهل كيزريغ بليك هاك ناس نخدم نقلب تا هو اللي واعره. ايوا سي ديليكا. لان قرنا كتديبلاسي نايورات فغايور شويه ولا تديبلاسي تتسبع الطياره وسوينا ندير الصوت تبريد النية شراني الصوت يكون يا غردين شحال كيلاقني كوميا شحال يلاق البيجي l'Américain. C'est pour ça que HDM كتم الديفلوبمون كتم l'économie l'économie justement le deuxième point c'est rien la commune de Tiché déficitaire alors باش نتصرفوا لي شارج كام تاعو تنهضر لا كومين دابور اللي ديفيسيتار الوغ والسعر اللي دريمان تخص التدريمت والسرنوت لا ديشارجي لا قتقل غرو مكاني بعدين وسيله خيرنا العجبه يكون يا بك لي بانتا سوزني لي كونطرا بوكو تشارج كلا لي فري يا بريد نردي ما كنغردين دونك يا بوكو دو فري غانشتاي لا نخيرنا مالا نداغنا مي كي تسعى الامريكي دريمت واش تخدم كي نتوالى à mon avis c'est un avis que je partage avec vous بالك لا نكوني vous le partagez يقوى السابوتاج ديال لا كومون يقوى مليح السابوتاج يا دي انفستيسور انت جنرال انفستين داير فهمت ذا شو باغي دينيغ نورمالمون هيك الفهمن اسما ديال يون لا كومون تيشي ادي بغا دي انفستيغ لا كومون ينس نورمالمون اين عندنا لا بي سي واحد البي بي سي واحد لي زيلو ils doivent lui faciliter mais bien sûr le projet qu'il a proposé est correct et réalisable et bien sûr là une étude Gensteyer il faut faciliter les choses. Bienvenue aux investisseurs mais chez les investisseurs externes à notre commune tant qu'il a l'abadic brana de investir et ouais je suis une chance et ouais je balak le projet n'est balak l'idée ça va apporter un plus à la commune là. فهمتي؟ نايت دريق البوين لا كومين ديفيسيتار وديك معاها باردون الوغ كوبي هاك لا معليش بعد تمرت تكمل بس كنقل نقدر ديما لا نقدر دروجت ني الوغ غورنا في هذاك الشيء ونسعى مارشي كوفير ونسعى بور دي باش ونسعى الوغ ما يديرولاش الحوايج ما يديرولاش خدمه الحوايج اوتوماتيكمون تخص تنقص تدريب c'est clair, ça a l'usinette. Parce que c'est une zone touristique, alors c'est pas un lieu de une zone industrielle. Là, c'est ça, je suis après le Grand Bleu, le terrain agricole. Même, il a un terrain privé. Ah ouais? Un terrain privé, il partit à la famille Khoufash. داير مام استقصادي ولكن كون كان باش ندير دي لوزين كلشي داك الشيء محلني مي غاسي لا التيران يعني غاسي لا يعني كاين كرون تيران يعني غاسي كرون تيران لا داير ديريكت جي دي زامي لا فامي خوفاش اللي عارف ديريكت التليفون عشان واش انت كالكار ديال ويا بروجي دا مقرن غردايي غادي يخدم الناس تسكرهم فوالا ولاش لي بابيي كنيقوا من الحال ولاش ليك واغد البروبليم لي بابيي خلايين الا لاميري كيف كان اللي خوفاش تغزويس المومو اللي لا مرسل حسين دلمار الور يبنى لي فيلا دايي في كاس التيرا تغزويس الور التيرا هي مازالوش خدمنا راه الكواغط كنقوم الحال
هضروا الزميره راه كاين زمر ترى تخمتي ان اكتيفيتي افيك اتيستاسيون هكا نورمال وي ان اكتيفيتي تا مزيان مي باش يدي هنا كيخدم لوزين ديالنا غادي يبنوا غادي كونستر غادي يخدم الحاجه تسمقرا هذه العقد ماشي Donc, en cours de جوسكا سي la régularisation de... نو لو كان ساعه الكوارت زمر نسعوا زون اندستريال ديالنا Bien sûr. باسكو نسعى كني بكارو ولا مدري حماديت الزمير تاع ستي زون توريستيك موكيل توريزم من ساعه لي زوتيل Oui. انس يون لوتيل تخلص لا تاكس دو سيجور Oh, الرست راه علي مغامك خاصك تخلص ناران نيغ رجلن نيغ كاين c'est une nouvelle information. نو سري غاس ميم لي زولو هضرنيت ناناك بليك يون لوتيل تخلص 4 مليون دينار باراني الرست لي زوتيل ولاش Hmm. الور 4 مليون دينار يون لوتيل ملان 10 لي زوتيل 4 مليون ايكال 400 مليون 4 مليون سي 40 4 مليون يوان سي 40 مليون دينار اي 10 4 مليار سنتيم ملتيبلي بار 10 قال 40 مليار سنتيم Attends, سوليتاس الحسابات 4 مليار 4 مليار سنتيم جو دير Attends, تويتر ديريكت لي شيفر باش نكمل ديريكتومون السوجي هنا. يعطيك الصحة مي الميري. واشو خاطر سمحي كانت بارسك علمو ابري واذا كنا قلنا ديالنا كلاميري لي زولو سوا واذا كنا سوا المار نيغ لادجوان نيغ ميم لي زولو افلان رسيدي واذا كنا قلنا بارتيني. ميم زعما علما سياس يواشو تقلبنا راه دفن تفراتي وي البروبليم يواشو الصوتنا راه افيك باسكو لا فيش دو كراولين كران كلوطال لا لا فيش بوليس لا فيش بوليس. واش تسلنا راه باش نريكوبيري الحق لا ميري تكيسي لا طاكسي فوالا اللي يدري بنا راه تصفيد البلد ديالنا باسكو ما راس نقر وإلا قلا ميري غنتخدموا إلا كندري انا زعما راك تخدم باغي يدري انا دونك لا ميري elle est déficitaire et اتن الزمر ما ونسعر مارشي ندير نو بوينت ونسعر مارشي باغ اكزومبل كان انا نخدم مارشي كوفير دايي انا نخدم دي ماغازا انا لا ميري فاكونس دي لوكوا كاين نتسكرو لي سيتوان يخدم لي تروطوار هنا يسعى ريجيستر دو كوميرس يسعى لاسيرونس انا نقصين كاع الشوماج لا ميري نسعى Est-ce que tu as déjà les lives نيمزويا قبل الجروب نيتيشي سوا l'observateur partager un تيشي واحد ابيسي تيشي كي واحد كان لي سيتوين راح عندنا نهضر في لي بروبليم يقلق لا كومينا واحد بي ا بي سي مسيو عيساني حميد même il pourra vous confirmer le rendez-vous même كي نعاود بارطاجير ان اون ديريكت ديالنا لا بي سي نجبد تفرش تاير في les locaux déjà ils ont été distribués mais مازال عاد يسون في كندا لي كلي فهمتي جوغ علمن من هون كل كراج يسعى بابيس مي لي كلي مازال عاد يسون في كندا لي كوميرسون ني واحد لي زارتيزون ني لا كومون نو باش يبدو الخدمه ديالنا زيسان ديجا ميم بيرسونيلمون كيما في كاس الوالدين نا كراج داي دارنك لا ميري داين تفرا يكلي في اللوكال وزد كندا لا كلي صافي دي زاني ça fait plus de 5 ans, 6 ans plus. تفكر انا كلي تفكر انا كلي غادي تستنى استوديو تخدم تلفزيون دايين Non jamais. تفكر كيف لنا Jamais de la vie. عقلا كاع لي غاتو تما تخدم لي غاتو تنعلم من خلال اللعيبه باللي تخدم لي غاتو مغربيين كلي دونك لوكالني سي بور لي غاتو تراديسيونيل كلي مازال عاد سون كنرا لي كلي من نروح نسقسى نهضر فين شتاهي اشو عندنا ناك مازال عندنا دي ترافو بور كيسقر نيواما نيتريسيتي كلي سافا كوتي دون لي 300 et quelques millions ومن بعد مسننا باللي لي بروبريتير des locaux parce que comment dire je les ai représentés la journée هضره في اسم سندنا eux ils étaient prêts d'assurer les charges باش يكاسكش من امانه من تريسيتي كلي
Inaïd, le PAPC, il m'a répondu que c'est bon, ils avaient trouvé une solution, qu'ils allaient l'appliquer et dans quelques mois, on va donner des clés, et jusqu'à ce moment, personne n'a reçu ces clés. Et pour le marché couvert d'Aran, il n'est que récupérer la case d'Aran. اسمح لي كان كوبير باسكو ما يقرب الروطاري هنا الروطاري توصلتو الى ميرينا ديجا ديري ايوا شو باسكو كاينين ساعه 15 يوليو الى ميرين تيشي ايوا شو اهندف كاين 15 يوليو ايوا شو فازي شحال ساعه لا بوبولاسيون ساعه 15000 ما حنين داني ريسونسمون شحال ولا شغل لي شيفر اكزاكت كان غير 15 يوليو على حساب اين ساعه الشعب اهندف كاين 15 يوليو شنو دير لك 15 يوليو باش يخدم لك ميري خدم 15 يوليو الى ميري j'ai aucune انا idée هضر ديريكت خدم 15 يوليو الى ميري j'ai aucune idée خاطري تعال من مرة اسكو لي 15 يوليو حضروا الى ميري خدم j'ai aucune réponse les 15 يوليو الى ميري شحال يقول لنا سفيان كومبري لاسومبلي اللي ماشي الواحد يخدم الور الروطار ديجا ديري وين وفان لا كاسكات بوليتيك كتقيم قطر ابري لي زيليكسيون بون تورا لي زيليكسيون يلحق الفوت معليش انا كريتيكي بعضنا تننا تزوح معليش سي لا كومباني الكترال ديبا ماشي انا النار ديبا معليش لا كومباني الكترال سا اكزيست شتا مي ابري لي زيليكسيون هذاك لا كاسكيت بوليتيك لي 15 يوليو غتخمم في لاميري وي هذا معاونا باش تكفون لي 15000 ابيتون بيان سور ما الا 15 يوليو هذه لي نسين هاك خدمان سينيت كريكوتي حسن سين كريكوتي حسن تنقص لا فورس تنقص لا فورس ديجا اخص يدريمان رنو اخص ليفيكتيف ان شاء الله افريديتون ونسعو ثرا الاميريه كاين ان شاء الله افريديتون نسعى لي جوليو يخمم الواحد هذا نعتسبن هذا معاونا باسكو لوبوزيسيون الواحد وين لا كومباني الكترال بريف الطرافاي نقدر نوصي اوكي لان اذا كان كيقارن الاميريه هنا وتخدم معها كي بور موا تخدم تري بيان او كذا انا قدينا كاش تخدم تري بيان كذا اسم بوزيت لا كيسيون كاش تخدم لاميري تقلاد لادمينستراسيون تقلاد بديك تخدم تري بيان فازي لو كان الميراي يقول لنا نتورا الواحد لاسومبلي سو خدمناها واذا كنا قلنا ندير لوبوزيسيون في 2017 راه صاد لا قنزره واحد 7 عندي ديكلاراسيون وما ديوث ذا تي تو شامبو وما ديوث لا ديكلاراسيون غلبتي دايما بعد تساليت بصح الشعب قرا كي خدمنا لها 2017 دي الناس داخل لاميري تو با بيان الحالات تكمله كانت لا دونك سي كونتراديكتوار ماشي صافي المرايه خدمت تربيه ولكن كان اكثر وي استنى هو غريب بالخير ربي بالخير سيرتو ملي الخدمه كان ولات لي فولونتاريا كان نيطوين نوار كره نوار لابسو ولاش السبب باش كذا قال نورني وما ضربيش يعد الخير البركه دونك سوجي هنا انا عندي روايات اوكي لا سويت يا نوتخ بوان نظر البوان داني بوان سي الشونجمون عجبي مليح عجبي كيفاش هاد هضرات في ذاك الني في لا دروات لا كوش من بعد هاد الشونجمون الشونجمون اللي ماشي وين تبغى لا دروات ماشي وين تبغى لا كوش كاع يتنحاو كاع اضروحان الكل تورا الكنيسه الديمقراط لاسومبلي تورا القرار راه كمال فاك لي سيكونيك والشونجمون ماشي كاين ماشي وين وحده سنه تخمم سي لا بوبولاسيون التيشي سي لي جون التيشي انا نخدم الشونجمون سي لا نوفيل جينيراسيون اتخدم لي جانين زون دروا تفرق لا بوليتيك Les universitaires, avec leur diplôme, je veux faire de la politique. Oui. Les jeunes, tout là,
ساعة 27 ans 28 ans 30 ans 25 ans قرانا هنا نقول لونيفرسيتي هنا قلنا ساعة ندير انرجي ساعة هذاك الشمال قلي ليست وزريغه ساعة داير لي بارتي ساعة البوا هذاك الشمال قلي بارتي لي هذاك الشمال اللي جانايين وني هذاك الشمال اللي جاناي ترى زعما باغ اكزومبل هاك تفكر الا هاك تفكر ما يسمعون هكا لي زونسيان زعما نعاونهم ترى باغ اكزومبل حميد عيساني ترى جو بونس بلي كاين مازال une année كان كي المونداي يعني كيما المونداي 2021 normalement c'est des élections تيشي كياس 4 موندا ترى لي جونيس كان 4 موندا اهني عاون اسني الخير باش تبدل نهني قال تفهمتي ما خصنا كاين ناس عندنا الاكسبيريونس اش قام مسيو حميد عيساني عندي في كاس الاكسبيريونس هذا بين لي جوني لا جونيس سي الموضوع دالين لي جون وإذا كنا قلنا نتورا ديالنا لي زوطر بيبي ما زمرنا دالينا لا بيوي لا فيها وي ايوا شو ما دالين لي جون دايرون نيفو لا ميرين تيشي ما تصحواش نفوس عارف سوا bien sûr ah oui c'est tout ça c'est tout une chaîne qui نسقر السلسلة كي نتستريدي شو بعد دينير يتنحاو كاع ça veut pas dire que les partis politiques هذيلين parce يقدم قالك لا جونيس قالك الحراك سي با لا كيستيون يتنحاو داغن كاع باسكو نزران داغن ان بو بلو ماشي نعنا كومونال كلير لي بارتي نزران ريوساوات تحكيت نيك تقارتيز لي لي زادجوان اكتقارت لي زادجوان لان 15 ياك le maire واحد 14 bon le maire est 14 سمحي le maire ساعة 4 juin 4 juin et l'assemblée 7 voilà l'exécutif voilà et le reste لان لي كوميسيون الواحد ديليغاسيون اون تو لان 11 بوست قلنا اللي خدامين وياه مسوين الصالح لان ولا كنيطون سي دي زولو حضروا لي رينيون توخلصوا في لي رينيون اللي حضروا مين تورا ميدان كينيا اللي اولوك لا ميري كتشي المير امسيو عيطور خدمت الخدمات لكن هو تاع الحال يا با بروبليم ما كعاونه مما إلا خدمت راه الخدمة كتكرار غير الشعب اللي كنت خدمت راه الخدمة سي تو افي جوست سي لا بالحق هذه اللي البوفوار وهذه اللي كونتر بوفوار بيان سور ما إلا تعيط للديمقراطية تعيط للديمقراطية ما إلا وين يسرق وين يسعى البوفوار وين يخدم لها وي واش ولاش الكونتر بوفوار هذا وي واش وي باسكو دوارة تيعسل دوارة تيفرسينا يخدم هذه حاجة كذا خد ديكلاراسيون داينشتاين بغا نيني لو كان ان شاء الله بريديت انا دايرين دي جون دايرين انجليزيس هاد خدمن واد خدمن هادي لين 15 يوليو هادي لين 15 يوليو اللي خدام نيس 15 واد خدمن مره سنه فوس كفوس وهادي لين البوفوار ديال كونتر البوفوار كيما الراي والراي الاخر الا وين يحكم لا المعارضه لين عين زبريدني يعطيك الصحه يمتنا سفيان il a partagé son avis ديالنا غاسنيني ثاني بيان سور كاين دايما نستقبل لا غوش ونستقبل لا دروات ونستقبل لي سيتويان نستقبل لي اسوسياسيون tout le monde a son mot à dire ونيك بغى نهضر الحاجه الى لو دروا ادي سردينا انا نهضر في الناس لي سيتويان فرجون ودع المندشولان la vie de tout le monde il sera partagé normal en toute transparence on essaie d'être correct on essaie d'être juste ونبغى نلحق العباد كيسقر نغلط العباد باسكو جمد وتغيوان جمد نكون زميل داير ميم زريع لي بوبليكاسيوني سور الفيسبوك عند لانت عندها لانسولت ني عندها الا ميم اسميني ني je préfère même pas jamais de commentaire même pas j'évite c'est une très bonne initiative d'abord بالعاليه انت جاتك توفيت كان الرساله كان جيت هذه السبسله وحدث ومن بعد هذه في السبسله يحدث هذه يحبس
Oui. باسكو ما نقرا سجام بيان دي يعطيك الصحه. Ça l'incite à continuer هذيك من البداية. خاطي ما الا انا هضرت هكا نخدم ثانديبا نهضر في لي بروبليم ساعه او نيفو لا كومين او نيفو سوا قلنا ميرين لي بروبليم نمير مره نتا حوايج بردان نتا حوايج لا ديشارج نتا حوايج تكشم تدريم تاع لا كوميناي. بغا التوريزم ديقل اون بروبل ديجا ما صبغت يمثلنا سفيان. اون فا بارطاجي ان اوتر سوجي اتيد نجبد اي نعنان لو توريزم سان لو توريزم بروبر اي نعنان لي بون فامي لي بون توريست لا كليونتيل بوزي ام كيسقارن. On doit faire beaucoup de rassemblements déjà pour nettoyer les fléaux ectilines un peu partout de la commune nord. Déjà, il y a les jeunes, le PLF, les jeunes de Bacaro. Ils ont pris une initiative, un appel citoyen pour un rassemblement Azka Mouskat de Brala, à 17h de l'après-midi. باش يكاسينين ستوب او فليو قلاندينا قلي كابانونيال جاني البحر قلي بنغالو واحد نكيسقارن السوماكو بداغن بغانا تنيطوي تيشينا وذي الحق داغن نشتينا وداكا بريتور داغن لو سامدي داغن اكنسلير لي سيتويان ils vont fermer le complexe touristique داغن à cause des fléaux قلاندينا à cause de tous les fléaux en général باش يكون كتمارك لي ديتاي les fléaux تنجمع عند مرة دينا ذا كابريتو. Ce combat aussi je trouve il est légitime. اشوك ثنيت اسكو تا une proposition باش يكون تعاود لي زيرور نخدم قل باسي il faut اسمى ديال موفمون il doit être structuré وريتيلارا الفساد وتيلارا لاكاس وان شاء الله تيلي المفاهمه لي سيتويان مفاهم قرقره نغيكل باسكو سي ان كومبا نوبل الحاجه العاليه. فكر الراي كسفيان مكتولات كونسيرنون سي فليو كونسيرنون لي فاغ دو توريست نكني ديت الحق نكسف en l'absence des autorités locales je vais dire ترون دي ديغا لا بلاج الستاد ترون دي ديغا الجاي الظروفالو ترون دي ديغا دينك باكارو بغي غادا علمو اسكو فكي هضر رايك ابروبو دو تو سا مكتولات كشتي الحلاينا شنو يدينا سي كلار سي لي سيرفيس سيكوريتي تفعل الخدمه سن السيتوان زمراني عاون يفا ديكلاري ثاني لا غيني كتوا عندي هنايا من ما يتقارب باش نسعو ديك لا كليونتيل عاليه باش يدير مني لي فاميني نهار ويا شويه سي ان اوتر بروبليم سي ان بروبليم ناسيونال يخص ان كونترول اين عندنا لي برينير اين عندنا هادشي تراق ساعات تونس ساكوتي وي تونس ساكوتي تروح 6000 دينار اتشروط لا نوين يرنوت تيتشوت يرنوت يسوت يرنوت ينوت نكني دايين شومبر 2000 دينار لا الماكله لا البتي ديجوني لا والو جوست كانوا دا مني وي بعد هذه روح تونس وي ميم بصح لي ميم نيفو ناسيونال هكا وي وي نكني تورا هذا يقولنا من ساعه جيراننا جوست اكوتي نروح اوقاس تنقاس سومه نروح سوق الاثنين وجا اني نكشمر من البو خدم لي واحد شي فداكور قلت بارابور من البو دينا تيشي الواحد تيشي ذوق السوق الاثنين ونهار ديون هكا تيوثا جيجل ثاني قلاص التوريزم ديالنا تروحوا عند لي فامي لي بري سون ريزونابل جيجل تسنت لي فامي باسكو تسنت دان تسنت نوتر ستيل دو فاكونسيير ديالنا مي نكني ساعات شغل تيشي ساعات كليونتير خير انت ساعات جيجل ساعات التوريست تسنت هذايا تعجبس انت الشيء هرتورا مازال تسنت مازال داير تيشو تغليها سي دي زابوني داير نومن غاس تسكرتو سموا شر تسنت هذايا الحمد لله كما مازال الا وانشتا لان مازال عاد لي كونتاكت اشو معلي شويه تورا انقع شويه دابا نكريني منه وي تورا باغ اكزومبل لي زوتيلي متحكوت في الفليو علاش اشتي قال التوريزم مره ندير لانت لي فيل توريستيك يتسيلي وين شتن مي لو كان جبدت التوريزم يتغم داين ندير كان مي ما يليو تصويت على التوريزم
و يبان يتوكل تديروجي تيسيس فهمتي اش بغا غاد في وينين نعنان لي سيتي انداز دغنت لي فامي attendina نعلم السوجي il est un peu délicat ça concerne la prostitution les drogues je trouve que c'est malheureux اتلي تعيش طون فامي وتسعود الحوايج نير جوست à côté زاف نطاقيك نير en face طاقيك نير l'étage en bas نير l'étage en haut فهمتي ça entraîne d'autres problèmes un tapage nocturne خلال الحوايج باش تعيد نهضر les endroits structurés et tout il faut appliquer juste les consignes la réglementation donc les hôtels la sécurité la sécurité clé je suis d'accord avec toi normalement وإذا كنيك السكراون ديالنا دابا سيدي جون ديكلانا هناك زران اوي وفان هادي السكرو هادي اختري من هادي السكرو دايما كذا اوي وفان وإذا كيسكراو نخا من سن ils vont trier ils vont savoir à qui louer الخام من النير نلحق مام كوبير نلحق مام كي دايرو هما نلحق مام يا دي جون قرنا كان السكرو غادي كي بور لي سيليباتير دي جون كا سيليباتير مي با اون فام إوا شو 100,000 يقرو يقرا 10 داخل نتخامت يقرا مليون يفامي لاقاس خام كومبلي باش يتفكر 400,000 هنا 300,000 فيلا نوي لاقاس خام كومبلي ويستوى لا بانتورني هايشي من بعد قال لي ديتاي alors c'est pour ça التوريزم لنا يقل سي دي ديتاي بيرسونيل من بعد يتقال ومن بعد كل يوم اللي بغا يسعد كل يوم il a ses arguments بعد كاين شتاير mais oui au fin quand ça touche à nos familles à nos enfants et qu'il est العالين quand même une solidarité des consignes qui devront être appliquées un respect entre les citoyens les quartiers les cités voilà c'est à propos des appels les citoyens concernant كابريتو واحد لو بي ال اف بكارو يمثلنا سفيان اغنيني تنميرت ما ساعه اول مازال ما ساعه اول اسونتينيت اي لي سيتويان واذا كنيك تفرج لايفينا اون ديريكت ما ساعه الحاجات بغات صدرت اصلي ان شاء الله نسخفيف في اللعبه ان شاء الله يعجبون الديبا يقوم ديني يعطيكم الصحة دي قيمة ديالنا ان شاء الله الملاقات باش انا ملاقات السواعين الخير فوالا تنمير تيماتنا سفيان تنمير ثنوان يعطيكم الصحة لا بروشان ان شاء الله تنميرتيك كنقرا شويه لي كومونتير ونحبس ديريكتومون انا نسمع التور هذا سي كيسقان لا شكر على واجبك نسنا نعرفن parce que qui va تلحق l'information تلحق chaque citoyen il faut تلحق l'information mais اكنت لا ni plus ni moins اثن داينا نخدمهم toute transparence on cache rien du tout وينيك بغان هذا يحضر l'interview à débattre كاين شتاينا en direct on lui souhaite la bienvenue مرحبا et on va envoyer aussi des invitations à des gens اثن بدون تسالين ديسما ونسان. Et il y a des gens qu'on a déjà contactés, il y a des associations qui ont répondu présentes, des rendez-vous. Donc le prochain rendez-vous, ça sera le lundi. Le lundi avec un autre invité surprise. Et nickel, finalement, on créera les commentaires à une autre fois parce que on s'assera semaine on قمر السبت الحد الاثنين live 2 jours le 3e jour. C'est le journal de Tichy. Thanmert nounek lui des farjans didna liveina et qui ont participé les commentaires n'iront regardant Thanmert nounek. Itnahaw ga'a. Le 19 le retour du Hirak saison 2.